السيد اللي دار هذا الشيء يوم القيامة غادي يتحاسب، ونقول ليه راجع نفسك. ولو story ما حطوش على السيدة، ولو مساعدة ما قدمهاش ليها. للاسف انا كنقول لكم، انا لا يهمني يطلع يسب، يطلع يشتم. انا ما سبيته ولا سبيته في عرضه ولا سبيته في راسه هو كيف داير، ما لا يهمني. انا كيهمني انسانه درتي ليها تغيير مسار، خاصك تراقب ليها الصحة ديالها. هادشي اللي كنعرف. الا كنتي انت ماشي دكتور وما عندكش درايه، وفقط انك غير كيف ما كيقولوا بصفة عامة سمسار، هادشي انا ما كيهمني لا انا ولا المجتمع كامل. يعني خاصك تكون الاطباء قدامهم. هاد السيدة دارت عمليه، خاصها تكون قدامهم على الاقل توقف على رجليها. انت السيدة كتشوف انها تشلات، وقع عليها مشكل، والو، بحال ما كاين حتى شي حاجه. انا خويا نبقى غليظة ونترتش واللحم يفيض وما نغامرش. راه الدكاترة قبل ما كياخذ الدبلوم ديالو راه كيعطي انه عمره ما غادي يظلم ولا غادي يادي ولا غادي يضر ولا يفشي الاسرار. يفشي الاسرار. دابا لو كيتفاخروا، لا، هذه راه صوبت، هذه.